قتلوا شخص قدام باب بيته، هيدا البيت هون وراكم. الصبح هو رايح على شغله، طلع بسيارته، بيجوا شخصين ثلاثة بيفتحوا الباب وبيقوصوه ثلاث أربع تضرب. يصير عندنا بالكحالة هالأمور هيدي بدون ما يكون في تحقيق سريع وناخذ نتيجة خلال 24 48 ساعة. هيدا الفلتان الأمني ما بيجوز. مش مقبول انه تصير بنص الضيعة بهيك ظروف، وبدنا الامن يتحقق عنا هون لكي لا نضطر الى اخذ اجراءات مختلفة ما بنحب انه ناخذها. الكل بده يفهم انه هيبة الكحاله فوق كل حساباتكم، فوق كل اعتبار.